السلام عليكم شباب، حبايبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم طبعا رجعت لكم فيديو جديد وحصري على بلاي فور. شباب، جبت لكم تنزيل اضافة لعبة MBK 2020 مجانا على البلاي فور. شباب، اللي عنده اللعبة حاب يحمل اضافة، تنزل على عناصر اضافية. هذا الاضافة، ما شلون شباب؟ الاضافة عبارة عن اضافة تعليق جديد، طبعا تنزيل مو كذا. شباب، لا تنسون تسوون لايك واشتراك ونشر الرابط. اللي عنده اي سؤال استفسار يكتب لي.